بعد نهاية العقد ديالنا ورفقة الدفاع الحسني الجديدي، يعني كان عندي اختيار هو توقيع احد الفريقين، اما الوداد والرجاء البيضاوي. كتعرف الوداد البيضاوي كيتخبط بعده مشاكل، وكان الاتجاه الاخر هو الرجاء البيضاوي اللي استقبلني. وكتعرف المدرب سعد الحق بن شيخ اللي كيعرفني وقضى معي موسم كامل رفقة الدفاع الحسني الجديدي، وكانت المنادات عليا وانا رحبت بالفكرة وجيت الرجاء البيضاوي اللي فريق معروف بالتاريخ ديالو والالقاب ديالو. غادي نجي انا باش نعطي الاضافة لفريق الرجاء البيضاوي، وكنتمنى ان شاء الله نكون في المستوى المطلوب باش نحقق شي القاب رفقه الرجاء ونكون في حسن ظن الجماهير. الضغط ضروري، الضغط صحيح. انا منذ البداية ديالي رفقه رشيد البرنوسي وانا دائما كنلعب تحت الضغط. بعد ذلك مشيت للدفاع الحسن الجديد، ولكن كتختلف الان. الرجاء البيضاوي عنده قاعدة جماهيرية كبيرة، وانا ما كنخافش من الضغط. يعني انسان انا كنخافش، كنخاف غير من الموت والمنافسه الشريفة في كره القدم. وغادي انا غادي العمل ديالي والمنافسه يعني تكون شريفه في كره القدم، ولا غادي يكون en forme ولا غادي ياخذ المكان ديالو.